السلام عليكم شباب. هذن طواير للبيع، فخاريات ما بين خنجرلي. هذن زوج طواير، وهاي طائرة حمراء وياهن، وهاي طائرة صلمة حافية وياهن بخارية، وهذا الفحل الأصم، وهاي طائرة، وهذا الفحل بنص شكري، وذنج بخاريات بين ثلاثة صلوم، وذن التور مو ياهن، جاز التار مو ياهن، وهاي طائرة حمراء، وذيش البخارية وهاي البخارية. لكن طواير للبيع شباب، بيهن زوج بحوله، هذا الفحل الأصم وهذا ذن زوج بحوله، كلن حفاي بيهن زوج مكلشات، هذا مكلش وذاك مكلش، ذن كلهن للبيع. ما بين خنجري.